واش عمرك حسيتي براسك محبوس داخل راسك؟ فكرة كتجي وكتقولي غير دقيقة، ولكن كترجع أقوى وكتفرض عليك تعاود نفس الحاجة عشرات المرات. هادشي ماشي ضعف وماشي جنون، هذا هو الوسواس القهري. الوسواس القهري ما كيكونش غير أفكار سايبة، كيكون حرب صامتة. فكرة كتخوفك وطقس كديرو باش تهدى، ولكن الهدوء كيجي غير لحظات ومن بعد كتعاود الدائرة. كتغسل يديك بزاف، كتراجع الباب 1000 مرة، ولا كتخاف تآدي شي واحد غير بالفكرة. راه ماشي نيتك، راه المرض. أخطر حاجة في الوسواس القهري هي أنه كيقنعك باللي الأفكار ديالك هي أنت، ولكن الحقيقة الأفكار ماشي أفعال، والمرض ما كيعرفكش. الوسواس كيعيش على الصمت والخوف، وكل ما حاربته بالقوة كل ما شد عليك. ولكن ملي كتفهمو وملي كتطلب المساعدة كتبدا ترجع السيطرة شوية بشوية. إلا كنتي كتعيش هاد المعاناة راه ماشي بوحدك، وراه كاين علاج وكاين أمل. أصعب خطوة هي أنك تعترف أنا محتاج نعاون راسي، ومن تما كل شي يقدر يتبدل.